هذا اللي نشوفه فيه تصويره هو مارك زوكنبورغ، مؤسس فيسبوك. متى نعرفوا الناس كل، مؤسس فيسبوك احتفل مؤخرا بسنة ال40، واختار انه يلبس قميص مكتوب عليه باللغة اللاتينية Carthago delenda est، واللي هي تعني باللغة العربية يجب تدمير قرطاج. فيا ترى منين جات الكلمة؟ في القرن الثاني قبل الميلاد كانت فما الإمبراطورية الرومانية، في المقابل كانت فما قرطاج باعتبارها قوة عظمى يقودها حنبعل. زوز قوى عظمى هذوما كانوا متنافسين في بعضهم، وكان دائما فما حروب ما بيناتهم سميت بالحروب البونيقية. في روما كان فما مجلس الشيوخ، وكان في مجلس الشيوخ سيناتور يسمى كاتو الأكبر، كان من أشد الأعداء للقرطاجيين، وخاصة فيما يتعلق بالصلح والهدنة. هذاك علاش في كل خطاب ليه ينهيه بعبارة يجب تدمير قرطاج، في دلالة أنه لا مجال للصلح مع القرطاجيين وأنه يلزم يفنيهم من على وجه الأرض. مارك زوكنبورغ مؤسس فيسبوك معروف بحبه للاتينية، درس اللاتينية، أسماء أولاده باللاتينية، كذلك يدير شركة فيسبوك بطريقة رومانية كما قاعدين. برشا يقولوا اللي مؤسس فيسبوك حب يوصل رسالة لمنافسينه في المواقع التواصل الاجتماعي الأخرى اللي باش يقوم بتدميرهم بشكل كامل، خاصة أن العبارة هذه أصبحت متداولة برشا باعتبارها ترمز إلى تدمير الأعداء بشكل كامل.